السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في قناتي Cuisine شهرزاد ديزاد. اليوم ان شاء الله حبيت ندير معاكم شرائح سمك الطونه، نديروهم ان شاء الله في ال four. كاين اللي يحب يديرهم مشويين، كاين اللي يديرهم مقليين، كاين اللي يديرهم شطيطحه. انا حبيت نديرهم في ال four، حبيت نشارك معاكم الوصفة تاعي. يلا نروحوا نشوفوا المقادير وكيفية التحضير. قبل كل شيء اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. للمقادير عندنا شرائح السمك طونه، عندنا les épices، عندنا كمون هو اساسي، الحوت كامل يحب الكمون، عندنا كزبر حب وكنت دقيتو، وعندي شوية كركم، وعندي فلفل قناوه نلوحو تاني. انا نحب الحرور، واللي يحب ما يديرش ما يديرش. وعندنا les épices تاع الحوت، وعندي مغرف كبيرة هريسه، وعندي 3 سنات ثوم، وحبه بصل، وحبه حار، وزيت الزيتون، وكنت درت شوية زيت سانغو عادي، ومعدنوس وملح. يلا نروحو نشوفو كيف نحضروا الوصفة كيف كيف. انا عندي hachoir نجيبوها، بسم الله نبداو. نجيب ال hachoir ديالي ندير فيها المعدنوس، وكنت نسيت القارص دوكاتيك نجيبو. عندي الثوم 3 سنات، عندي مغرفة هريسة كبيرة، عندي حبة بصل، نقسموها باش تجي سهلة على الأشوار. عندي الملح، وعندي عصير حبة ولا زوج، لا كانت ما فيهاش الماء زوج، ولا كانت فيها. وعندي les épices والفلفل قناوه. القارص ضروري، الحوت يحب القارص ويحب الكمون. وعندي راس فلفل خضر انا كنت دايرته في ال congélateur. كي تكوني دايرة في ال congélateur تصيبي الحاجة. نروح نرحي هادوما كامل ونولو نشوفو كيف نكملو الوصفة كيف كيف. هاني رحيت la marinade ديالي، ها هي. نجيب ال plat ديالي، انا نديرو مباشرة في ال plat ونخليه يريح ربع ساعة باه نديرو يطيب. ندير بسم الله، ندير قبل ندير ونقلب، ندير التتبيله ونعاود نقلب باه تشرب مليح. هاي كيفاش نديرو بسم الله. لازم تخليها ترتاح ربع ساعة، على الاقل ربع ساعة. نخلوه باش كي نقلبوه نزيدو نقاتيك، نقلبو بسم الله، وندير خليه يشرب مليح باه نديرو يطيب. وكاين اللي حاب يدير معاه الفريت، كاين اللي حاب يدير معاه الروز، كل واحد واش يحب يدير معاه. انا ولادي الحقيقة يحبوه بالبطاطا مقلية. هايليك وندير له papier film ونخليه يرتاح، ومن بعد هاتيك نديرو يطيب. دوكا هكذايا نغطيه، نجيب له papier aluminium ونديرو يرتاح، ومن بعد نديرو يطيب واحد ربع ساعة، ربع ساعة نص ساعة هكذا. كيطيب تشوفيه دخلو طيابو طابو كامل، تنحي papier film وتخليه يكمل يطيب، ونتلاقاو ان شاء الله نشوفوه واجد. السلام عليكم، مرحبا بكم مرة اخرى. هاني عاودت وليت لكم بعد ما طاب الحوت ديالي. ان شاء الله يعجبكم، تعجبكم الوصفة وتسيوه، وان شاء الله نتلاقاو في وصفات جدد في فيديو جديد. الى اللقاء، مع السلامة.